سيدي يرقص حتى يا ولدي عليك. طفوش طفوش. اوعى شد شد. العقدة العقدة. طلع يا اخوان انا وين راكب؟ فوق الشحن عشان اصور لكم. تعجبوني الاكشن اليوم، لا تعجبوني عادي. تنسوش لايكاتكم وشراككم. اكشن. يلا يا اخوان بسم الله ما شاء الله، هيات عجل، هاي عجلين، هاي ثلاث عجول ان شاء الله حنحملهم بالشحن. وبسم الله الرحمن الرحيم، وزي ما عودناكم صلوا على النبي، وكل عام وانتم بخير. وزي ما وعدناكم يا اخوان، اول ما نوصل 10000 مشترك راح نوزع عليكم الهدايا. وبسم الله نبدا تنزيل عجول جديد واكشن يابا. يلا روح. يلا روح بسم الله. هذا عجل قيدناه اللي حيطلع الحين ويكسر الدنيا. يلا شد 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 ومد يابا، شد ومد. ايوه ابعد. ايوه طلع. براحته براحته براحته. شد شد شد. خليه يهدى خليه يهدى. يلا هيات العجل الثاني يا اخوان، مجنون راس. العجل العنيد للحين ما هو راضي يطلع. واخيرا هياته ما رخي رخي. يلا شد يا كبير، يلا روح بسم الله. يلا اطلع يا كبير، اطلع اطلع يا عريس، جننتنا يا زلمه، جننتنا يا راجل، جننتنا ذوبك تغلب فينا. هيات انتهينا من العجل الثاني، خلينا نشوف العجل الثالث. هيات العجل الثالث يا اخوان، عجل حتى الان. سكر الباب وحط طول. يلا اكشن. هي ربط الطول وهذا الشحن الحين. يلا بسم الله افتح. اوبا عجول طيران، عجول اكشن اليوم يا اخوان، كله حيستمتع في المشاهدات. اصحى مجنون رسمي يا خيي، مجنون رسمي. انا وين راكب؟ فوق الشحن عشان اصور لكم. تعجبوني الاكشن اليوم، لا تعجبوني عادي. تنسوش لايكاتكم وشراككم. اكشن. وجودي اجا يعمل دوشه وانا بنكر عينه. يلا احلى احلى دور عجول اليوم، اكشن عجول بس عند الجزار يا اخوان. ايوه 1 2 3 اكشن. لا يا اخوان، هيات وصلنا دار الناس وبدنا ننزل اول عجل مع المعلم عادل. حييهم عادل. يلا بسم الله، جاهزين؟ جاهزين؟ ربط الأحزمة وعدم التدخين. يلا بسم الله. برنس برنس. اوعى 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 اوعى، هيو نزل. اوبا اسهل تنزيل رجول. اللهم صل على النبي. لف لف. قال بنقول منيح، هذا طلع مجنون. شدوا مد يابا، شدوا مد. يلا امشي امشي. اوبا هذا طيار طلع مش مجنون وبس. اوب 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 اوب. اللهم صل على النبي، صل على النبي يا اخوان. يلا اسحب اسحب. طلع عنيدة بالمرة. اسحب. يلا كوشي. يلا كوشي. 10 بشدوا فيه ولا 4 4. ايوه 4. هيك انتهينا من ربط العجل اخوان، الحين نعمل العجل الثاني. طلع يا اخوان فرحة اطفال العيد كيف طلع، قديش في ناس. هاي بدنا ننزل العجل الثاني للناس. بسم الله يا اخوان، ان ان شاء الله يكون عاقل وما يطاوشش ولا يعمل شيء. هاي بربطوا فيه في الطول عشان يربطوا للناس. ارخي يلا بدنا ننزله، بسم الله. يلا شدوا شدوا يا اخوان شدوا. اوعى اوعى اوعى، شد شد شد، اوبا اوب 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 اوب. شد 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 شد، ايوه شد شد. اوب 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 اوب، عزتونا كسر الدنيا. وقف العقدة العقدة. هيا يا اخوان بدنا نربط العجل هذا وانتهينا الحمد لله من ربطه وتنزيله للناس، وان شاء الله تكون مقبولة. يلا برا. بس احلى حاجة في العيد يا اخوان طلع الاطفال كيف مبسوطين. الحين يا اخوان انتهينا من العجل الثاني، ان شاء الله راح نودي هذا العجل للناس الثانيين. هذا اشرس عجل ممكن تشوفه عينك، عشان هيك يا اخوان خليكم معانا وتنسوش لايكاتكم وشيراتكم، عشان اول ما نوصل 10,000 مشترك راح نوزع عليكم الهدايا، قطط وسلاحف وصقور. بسم الله يا اخوان نبدا في العجل هذا المجنون، نربطه ونوديه للناس. طلع من البداية مجنون، كيف لما ننزله؟ يلا بسم الله يا اخوان، صلوا على النبي ونشوف الاكشن مع بعض. بالراحة براحة براحة. يلا بسم الله انزل. ايدي يرقص حتى يا ولدي عليه. طفوش طفوش. اوعى شد شد. العقدة العقدة. احنا بالراحة مش اثنين بتنفقوا كده. سكر الباب سكر الباب. شد شد شد. يا وردي مجنون كسر البرابيش. يا وردي عنيد هذا يا اخواني. اوف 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 كسر البرابيش. اصبر اصبر. يا وردي مجنون. اطلع انت بدك تصور. يا وردي مجاوز قاعد بلطش. اكثر عجل جننا يا وردي علينا. ايوه ايوه من صفع وين صفع؟ ايوه من عندي. والله ما راضي يتحرك بالمرة. يا الله تنبل تنبل. يا الله عنيد، ولا اقرص ديل ولا اضرب ولا حاجة. ايوه الطش الطش الطش. والله أربعة بيشدوا في ديله على الفاضي. يا الله انه ما عاندوا. واحد يزوق يزوق يا عم زوق. الشباب والله مجنون مجنون على الفاضي. يا الله اسحب اسحب. يا الله يا اخوان اعند عجل اليوم ننزله، نشف الريق تبع ريقنا. طلع يا اخوان يا الله على الفاضي مجنون. حسيته بتروح تتهاب. الرحمن الرحيم. لا اله الا الله. الحين ما هو راضي يمشي، نشف الريق تبع ريقنا. هيو مشى مشى. شد شد يا الله. طلع راسه. خذ يا الله. شدوا شدوا شدوا. ايوه كمان واحدة كمان واحدة. بس بس خلص خلص. اخيرا يا اخوان قدم هياته وهي بدنا نربطه. من اعند العجول يا اخوان اللي وزناها اليوم، اقسم بالله مجنون رسمي. لطخ يمكن نص ساعة ولا ساعة واحنا بنقول له يلا هان هان وهيك. ان شاء الله عجبكم الفيديو، تنسوش ال like وال share وال subscribe. كل الحب والاحترام لكم. السلام عليكم.